السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ مرحبا بكم في فصل جامعة روضوية منظر الإسلام أونلاين. أيها الطلبة الأعزاء، نحن مستعدون لإلقاء الدروس، فأنتم مستعدون؟ نعم والحمد لله. فالآن نشرع القراءة. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الأشتر النخعي: بقيت وفري وانحرفت عن العلا، ولقيت أضيافي بوجه عبوسي، إن لم أشن على ابن حرب غارة، لم تخلو يوما من نهاب نفوسي، خيلا كأمثال السعالي شزبا، تعدو ببيض في الكريهة الشوسي، حمي الحديد عليهم فكأنه ومضان برق أو شعاع الشموس. الطلبة الأعزاء، إنكم قد سمعتم القراءة. يقول: وقال الأشتر النخعي. الأشتر النخعي كان من أصحاب علي كرم الله وجهه الكريم، وهو في هذه الأبيات يدعو على نفسه، وهو يقول: لو لم أفعل ولو لم أغر على معاوية بن سفيان، فأنا أكون مبتليا بهذه المبتليات إن لم أهجم عليه هجمة، إن لم أقاتل مقاتلة مع معاوية بن سفيان، فأنا أكون في هذه المصائب مبتلية. فهو يدعو على نفسه ويقول: أبقيت مالي الكثيرة. الوفر معناه المال الكثير، بقى يبقي تبقي معناه أبقاه، وانحرفت عن العلا، انحرف معناه أعرض عن العلا أي عن المعالي، ولقيت أضيافي بوجه عبوس. العبوس معناه الكلوح، أي ليس فيه بهاء ورونق. بقيت وفري وانحرفت عن العلا، ولقيت أضيافي بوجه عبوس، معناه أبقيت مالي الكثير، فلا أبذل ذلك المال الكثير المجتمع في مصارفي، وأنا أعرضت وانحرفت عن المكارم والمعالي، ولقيت أضيافي بوجه رجل عبوس ليس في وجهه بهاء ولا لمعان. فهمتم؟ وكل هذه بين الشاعر مما يذم به الإنسان ويعير به. فهمتم؟ ثم يقول: إن لم أشن، أي إن لم أشن هذا شرط، وما قبله من البيت هو جوابه. إن لم أشن على ابن حرب. ابن حرب، المراد من ابن حرب هو معاوية بن سفيان. غارة معناه واضح. أشن الغارة أي هجم هجمة عنيفة شديدة. لم تخلو يوما من نهاب نفوسي. خلا يخلو خلوا معنى واضح. من نهاب نفوس. نهاب من نهب ينهب، نهبا نهابا، أي الاحتمال أن يكون مصدرا،
والاحتمال أيضا أن يكون جمعا من نهب، والنهب هو السلب، ونهاب النفوس هو كناية عن القتل. فالمعنى إن لم أشن على ابن حرب غارة لم تخل يوما من نهاب نفوسي. يقول إنني ابتليت بالبلايا المذكورة إن لم أصب وإن لم أهجم على معاوية ابن أبي سفيان ابن حرب غارة وهجمة فاحشة لم تخل قط عن نهاب النفوس، وإن خلت تلك الهجمات وتلك الغارات عن نهاب الأموال لعدم المبالاة بها. إنني لا أكتسر ولا أبالي بالأموال، فلذلك يمكن أن تكون الغارات لي خالية عن نهاب الأموال، ولكن لا تكون خالية عن نهاب النفوس وقتل النفوس. فهمتم؟ وفي هذا البيت ابن حرب هو يريد معاوية بن سفيان. فهمتم؟ يقال بالأردية قال الاشتر النخعی، اشتر نخعی نے کہا میں اپنے مال کثیر کو باقی رکھوں اور بلندیوں سے پھر جاؤں، اپنے مہمانوں کے ساتھ بے رونق چہرے سے ملوں، اگر میں ابن حرب یعنی معاویہ بن ابی سفیان پر حملہ نہ کروں، ایسا حملہ جو قتل نفوس سے کبھی خالی نہیں ہوا. خیلاً کامثال السعال الشذبہ تعدو ببيض في الكريهة الشوسي. خيلا هو منصوب على أنه بدل من غارة. خيلا إن لم أشن على ابن حرب خيلا، أي إن لم أهجم عليه هجمة عنيفة بخيل كأمثال السعالي. السعالي جمع سعلات وهي الغول والعفريت. فهمتم؟ وها هنا شبه الأفراس والخيل بالسعالي والعفاريت في سرعة السير وإغبرار الرأس على زعمهم. تعدو من عدا يعدو عدوا، معناه السير الشديد. بيض ها هنا ببيض الباء للتعدية أو للمصاحبة. والبيض هم الكرام الذين لم يتسموا بعار، هي الأشراف. شوس جمع أشوس، وهو الرجل المتكبر الذي ينظر غيره في المعركة استحقارا ويراه حقيرا. فهمتم؟ حمي يحمى. فالمعنى خيلا كأمثال السعالي الشذبة. شذب جمع شاذب، الشاذب معناه الضامر وخميس البطن وضامر البطن. يقول معناه خيلا كثيرة متفرقة مغبرة كالسعالي، وهي ضوامر وضامرة البطن.
هي تعدو وتشتد برجال كرام بيض متكبرين ينظرون في الحرب إلى الأعداء بعين الحقارة، وهو كناية عن شجاعتهم ومراسهم. يقال بالأردية، اگر میں نے ابن حرب پر ایسا حملہ نہ کیا جو کسی دن جانوں کے چھیننے سے خالی نہیں ہوتی ہے، ایسے گھوڑوں کے ساتھ جو پتلی کمر والے ہیں اور بھوتوں کی طرح ہیں، وہ ہمارے عمدہ لوگوں کو لے کر دوڑتے ہیں، چمکتے ہوئے لوگوں کو، روشن اور تابندہ لوگوں کو لے کر دوڑتے ہیں. ایسے تابندہ لوگ شوس جو دشمن کو چشم حقارت سے دیکھتے ہیں، فی الکریہتی، جنگ میں. حمی الحدید علیہم فکأنہ ومضان برق او شعاع شموس. حمی یحمہ معنی ہو حمی ای فارہ وجاشہ. الحدید معنی ہو الدرع علیہم ای على ذلك على أولئك البيض. فكأنه ومضان برق. ومضان معناه لمعان، لمعان برق. اور شعاع شموس، شعاع جمعه أشعة، شموس جمع شمس. المعنى حمي الحديد أي الدرع عليهم وجاش لما قاموا في الشمس. وحينما هم يقومون في الشمس أو حينما هم يقتحمون ويدخلون في الحرب، فبذلك اشتدت حرارتهم من الغضب على الأعداء. فكأن لمعانه لمعان برق وشعاعه شعاع الشموس متعددة. فالشموس متعددة لها لمعان في غاية للغاية، لا حاجة إلى ما قيل من أن جمع الشمس لاختلاف المطالع. فهمتم؟ يقال بالأردية، ان کے اوپر زرہ گرم پڑ جاتی ہے، ایسا لگتا ہے جیسے کہ بجلی کی چمک ہو یا سورجوں کی کرنیں ہوں، کیونکہ کئی سورجوں کی کرنیں ہوں گی تو زیادہ چمک ہوگی نا. اس لیے یہ معنی پیدا کرنے کے لیے کہ بہت وہ جوش میں آ جاتے ہیں، دشمنوں کے خلاف بہت غصے میں آ جاتے ہیں، یہ بتانے کے لیے شاعر نے یہاں پر پیش کیا ہے. وقال معد بن جواس الکندی، معدان بن جواس، الصواب انه لحجیہ بن مضر السکونی. ومن خبر هذه الأبيات أن نعمان بن منذر اللحمي كان قد أغار على بني تميم فنزروا به، وكان معهم معدان مع بني تميم، وإنه قد أعان بني تميم. فهزم بنو تميم النعمان، وبلغ النعمان أن معدان كان معهم، فاتهمه النعمان فقال معتذرا إليه هذه الأبيات يقول: إن كان ما بلغت عني فلامني،
صديقي وشلت بين يدي الأنامل إن كان ما بلغت عني أي ما بلغت من الخبر من جهة فما بلغ من خبري إليك إن كان صادقا ذلك الخبر فلامني صديق فلامني هو خبرية لفظا وإنشائية معنى أي فصديقي هو يلومني ويذلني وشلت من يدي الأنامل الأنامل جمع الأنمل معناه الإصبع شلت يدي الأنامل تكون يدي وأناملها مشلولة ومهلوكة. یقول معدان ابن جواز کندی نے کہا اگر تجھ کو جو میری طرف سے خبر پہنچی ہے فلامنی تو مجھے میرا دوست ملامت کرے اور میری ہاتھوں کی انگلیاں شل ہو جائیں برباد ہو جائیں. وكفنت وحدي منذرا في ردائه وصادف حوتا من أعادي قاتل. ها هنا منذر اسم لأخ الشاعر وصادف حوطا هذا يمكن أن يكون بفتح الحاء حوطا اسم لابن الشاعر. فالشاعر يقول لو كان ذلك صادقا ما بلغت عني فأنا أكون هالكا ويكون أهلي وإخوتي أيضا هالكة. وكفنت وحدي منذرا أي إنني أكفن واحدا منفردا ولا يستمع في جنازته أحد وقوم بل أنا أكفنه واحدا في ردائه ولا يتيسر له الكفن المعتاد. وصادف حوطا وكذلك لقي حوطا أي لقي ابني حوطا من الأعداء القاتل فهو يقتله. فهمتم؟ هذا هو الدعاء على نفسه. يقول الشاعر يقال بالأردية اگر جو تجھ تک میری طرف سے خبر پہنچی ہے اگر وہ صحیح ہے تو میرے دوست مجھ کو ملامت کریں اور میرے ہاتھ شل ہو جائیں انگلیاں برباد ہو جائیں اور میں اپنے بھائی منذر کو اس کی چادر میں کفن دوں تنے تنہا کفن دوں کوئی اس میں شریک نہ ہو اور اس کو کفن معتاد بھی میسر نہ ہو اور میرے بیٹے حوت سے کوئی قاتل دشمن جا ملے اور اسے قتل کر ڈالے. هكذا هو دعا على نفسي. فهمتم؟ نعم إنكم في غاية من الاستعداد فعليكم أن تطالعوا هذه الأبيات مطالعة لغاية من النظر. فهمتم؟ إن شاء الله نحن نلاقيكم فيما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.